انا مربيه عيالي صوتهم كده ما يترفعش، دايما يسمعوا الكلام ما يقولوش غير حاضر ونعم. لا انا ما بحبش الكلام الفارغ بتاع ان هو العيال تتكلم وتتناقش وتقول رايها. لا اللي انا اقوله انا امه وعارفه مصلحته، اللي اقوله يقول حاضر. مش عارفه اجيبها لك ازاي الحقيقه، بس الطفل المطيع المحترم اللي ما بيقولش لا خالص وبيسمع كلام الكبار من غير نقاش، ده طفل ما عندوش شخصيه ومستحيل نطلع منه طفل متزن نفسيا تحت اي حال من الاحوال. الطبيعي ان الطفل فعلا بيبقى ليه راي ويعرف يقول لا، وممكن تصيب وتخيب. يعني ممكن فعلا يقول لا باسلوب غير لائق، ممكن يقول لا الحاجه هو المفروض يقول عليها صح. وانا دوري اعلمه الالتزام والمسؤوليه والردود اللائقه، مش ان انا استسهل واقول له ابدا ما تقولش لماما لا تحت اي حال من الاحوال. ابني ننوس عين مامته مش هيفضل على طول عايش معايا. دوري ان انا اخليه يعرف يسوق عربيه حياته من غيري، وده مش هيحصل ابدا مع مفهوم الطاعه المطلقه اللي بنحاول نفرضه على اولادنا بحجه ان احنا كبار كفايه وعارفين مصلحتهم. انا عارفه ان الموضوع صعب، بس قدر من المرونه وتقبل الرفض هيحل المشكله، ويبقى فعلا احنا رايح جاي عايزين مصلحة الطفل مش مصلحتنا الشخصية.